ساعت آقا یکش جوان زاخویا برای بالوسخانه عراقی ل واتیکانه پاپای واتیکان دبینه. ایدی دخازه اف دخازیوی که بره دخاز کرده و حتی قبول کردن صبح لگل پاپا دی بجوه. با پیروی ها جالی پاپای واتیکانه و حتی بخلات کردن ساعت دی دیاری به افراجیان کردستان پشکشی پاپا بگه. طبيعي اف في <applause> سردونما وام البار او بلانوما يدينا تقريبا ابا دو صاله هاد الزفرة تابا دمي قداسة بابا فاتيكاني بابا فرانسيس سردانا هوليري كري بلا قداس اول هوليري هاتيا كرين قوش حالي با حاضر بين ما او يعني بيواندي واتصال بسفارة مي كري بسو سفيري ما الفاتيكاني ترتيب كري او لقاء ان شاء الله هدف ارمانج من جويتشن اولا ساخكرنا او بيونديت ما بيننا بنا مالما وكو بنا مالا رحمة محمد شمدين اغا سليفاني الجل فاتيكاني يا دوي دياري من هيكو اس يعني شخصي بدم قداسة بابا فرانسيسي او جيوا كو يعني تيدا دياره او بيك فيجيانه يا افرو ما بيننا همي بيك هاتت الهريم دا بتايبتي الدفرة زاخو أوجه الزفرة وطبعا بو أو سياسة حكيمانة يا قيادة <applause> ما يا الكردستاني كأف فرهنجا وأف سياسة ديال سياسة تبيك فجياني جلكي باراستي وهي محافظة لك لي أبا تشندين صالة وقونا غدا أه لو رأيك هشتي في مستوايكو يعني قداسه بابا فرانسيس بخوصة لدالة هولي كردستان وباجيري ما نمونك حقيقه يعني يا راستقينه يا بو بيك يا جوان ويا تازه علاقات ما بين عائله مدجل فاتيكان الزبره تقريبا بو ويفتر الست صاله هنجي با پیرمه مازن نافداري كرد محمد شمدين آغا هل وستك مازن هبيب حقيقة تبارستنا جيان صدان خزانة مسيحي چه كاثوليك چه الفيزا خوية بابا واتيكاني ويسر دمي بيو سياس ميداليك بو هنارت. يعني او نوع تكريمي تصنيف كرني درجة ايك يعني او وسامت بجني وسام الفارس وكو شكر وتقدير وبيزانين توانا برنبري رولي محمد شمدين اغاي. طبيعي اف ميداليه هيتدان تنهاب ملوك رؤساء سفراء دولته، بل او موقف استثنائي يعني او موقف تايبت او السر كردي كرد محمد شمدي غابيرا بالوي سردمي يعني حالتك جوازبي يعني توي وقتيدا كتب الشيء صدان خيزانه مسيحي او اورابي آه ظلم وكشتني الباجير الزاخوت وابحويني وتو جيانا كاني بوانا تأمين بكي دي سجارة كادي تري شرابنا السرب لورا يعني فاتيكان لويس سردمي يعني ناتشار بي نظانة اندي تشوا تعامل الجل الرحمتي او او يسامة بوهنرت وكو شكر وتقدير بيزالي نتوانا من حزام اوكو يعني اف تاريخ اف هلوست تجارة نمرتن هردن بمينة ساخ أبد بيتن أف أجيال ديتيريش تريش جيل بشتي جيلي